Mosaïque FM Podcast. سايس خو كاميرا الحق معاك هزت روحها وهبطت لوسط البلاد وعملت لقاء مع بعض المساجين اللي خرجهم سي المنصف المرزوقي في العفو اللي عملوا البارح بمناسبة عيد الاستقلال. كاميرا الحق معك خرجت وحضرت لكم التحقيق هذا. سن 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 سن. السلام عليكم اخويا، بالله باش نسالك، نحن جماعة الراديو، بالله انت خرجت في العفو نتاع سي المنصف المرزوقي نتاع البارح نتاع 20 مارس، بالله شنو تنجم تقول لنا تو؟ والله معناتها السلامة كلي بالضبط، معناها اسمي عزيز مقايبر، 37، معناها نخدم restaurant في قهوة في الحومه، الحمد لله معناها خرجت في العفو تشريعي هذا الاخرين نتاع سي المنصف المرزوقي يرحم والديه، فهمتني؟ الحمد لله فهمتني، انا مشني فرحان برشا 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 بالعفو هذا اللي عملوه هو. تقول لي انت peut-être pourquoi؟ نقول لك مشني فرحان خاطر الشطر نتاعي الثاني مازال ما خرجش، فهمت لي؟ هو المدام اللي هي بنت خالتي، فهمتني؟ بنت خالتي مازالت مربوطة هي تو في الحبس. ان شاء الله يا ربي سي المنصف مادام عودنا ديما كي يخرج معناها عبيد في العياد، معناها كيما خرج ولد خالتي في عيد الحب، وخرج الحنين امي في عيد المراة، فهمتني؟ وخرج ولد خالتي الاخر في عيد الشجره، وعندي زاد الوالد على الشيكات خرج زاد سي المنصف المرزوقي بمناسبة دخول ليالي البيض. ان شاء الله يا ربي سي المنصف المرزوقي يهديه ربي ويخرج لي بنت خالتي هذه العشيرة نتاعي، معناها l'amour نتاعي، ان شاء الله ربي يهديه ربي ويخرجها في العاشوره، فهمتني؟ ونحكي معاك تو مزروب خاطر سامحني بالكلمة، مزروب خاطر عندي دار شنو نخدم عليها تو في الحومه. قلنا سلامك اللي بالضبط يا حبيبي. تن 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 تن. تسمع يا سي المنصف، هذا ياك مازلت كي خرجت وقال لك يمشي يصدم على دار في حومته، بالرسمي تخرج في كعب هايلين هايلين. السلام عليكم يا خويا، الراديو معاك، بالله سمعنا بيك انت خرجت في العفو الاخراني نتاع سي المنصف، لو كان تقول لنا ايش عملت بالضبط انت، شنو هي قضيتك وباش نعرفوا نحن. قلنا السلام كلي بالضبط، فهمتني؟ اسمي حاتم ايتام، فهمتني؟ والله نحب نقول حاجة، معناها راهي مشي مزية، معناها سي المنصف المرزوقي c'est déjà معناها كان هو حط في مخه، فهمت؟ اللي هو عمل علينا مزية كي خرجنا في العفو titulaire هذايا. حاب نقول له سي منصف ليه راهي مشي مزية، فهمتني؟ لانه نحب نحكي معاك انا في la fin تاع l'histoire، c'est déjà انا راني CPR، فهمتني؟ اما مشي مزية هذه عملها معنا سي المنصف، هذايا حقي، فهمتني؟ يضمنه لي الدستور ال nouveau، فما oui bien sûr حقك هذايا، اما اسمعني ظهر فيك من كلامك قضيتك صغيرة، انت ما عندكش برشا خوضه. يا ودي ليه، الحمد لله الحمد لله قضيتي خفيفة على الاخر، فهمتني؟ تو نقول لك شعامل انا قاتل 6 في وجه الخطا، فهمتني؟ مبراكي 3 دفاعا عن النفس، وبيناتنا عامل 2 عمليات اغتصار، فهمتني؟ في الحومه، اما بيناتنا ولسه حلينا عمليات الاغتصار هذوما منهم واحدة برضاها، فهمتني؟ تقول لي كيفاش برضاها؟ نقول لك بالرسمي برضاها، خاطر قدام رضا ولد خالتها معناها تتسمى برضاها، فهمتني؟ يلا وصلوا له بلا سي منصف المرزوق، قولوا راهي مشي مزية مخرجني من الحبس، و malgré tout c'est déjà انا راني CPR، فهمت؟ السلام عليكم. يا حبيبي اسمع المعلم، ما عمل شيء، قاتل من 6 ومبراكي 3 دفاعا عن النفس وزوز عمليات اغتصار. يا حبيبي على سي المنصف، اسمع الضرب يا بابا. خويا سن سن سن، السلام عليكم واهلا وسهلا. تفضل اهلا وسهلا، اش تحب عندي زيد؟ هاي سيدي سمعت بيك خرجت من الحبس، خرجت في العفو الاخراني نتاع سي المنصف. هاي سيدي مبروك عليك يا حبيبي. شنو اش قلت لي مبروك عليا؟ بلي على شنو المبروك؟ خاطر خرجوني ساعة داخل خير، ملا عاملة عملوها. بالله نزار بونبون، شنو مش عاجبك كيفاش خرجك سي المنصف في العفو؟ ها bien sûr مش عاجبني، بهيشي في الحبس خير الجو، هكا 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 جو في الحبس هكا. بلي تم خرجني ال civil باش نعمل هنا؟ حتى ولد خالتي اللي نعرفه هو سافر خلاني وحدي، ملا عاملة. قل لي انت يا عسلة شو اسمك؟ شنو قلت لي شو اسمي؟ اسمي بهتة بهتة. بالله بالله اسمك بهتة؟ يقتل اسمك، يقتل يقتل، يهبل يهبل. تعرف كي غزرت لك نسيت الحبس. يا ودي لحظة لحظة لحظة، أنا كي استنى، أنا كي شفتني نسيت الحبس ويقتل اسمي. اسمعني يا حبيبي، بيناتنا أنا راني معرس ونزيدك زيادة، راني végétarien، ماهوش جوي الأنواع اللي كيفك. يا technicien سكر لي البرنامج ولات بيع أخرى. Mosaïque FM Podcast.